जाइए। इस परा के आखिरी मुसाहिब 82 नंबर के मुसाहिब हैं, 82 नंबर के मुसाहिब। अब्दुल रब मोहम्मद ज़करिया दोनों बच्चे स्टेज पर आ जाए। मोहम्मद ज़करिया और अब्दुल रब मदरसा हादा के दोनों तालिब इल्म स्टेज पर हाजिर हो जाए। वमा काना क़ौलहुम इल्ला अन क़ालू रब्बना इग़फिर लना ज़ुनूबना व इसराफ़ना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा काना क़ौलहुम इल्ला अन क़ालू रब्बना इग़फिर लना ज़ुनूबना व इसराफ़ना फी अम्रिना أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يغدوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ننزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم. بس قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن هو إلا ذكر
أجري إلا على رب